واش هاد الدوار ما كيوصلوه لا ماطر لا طوموبيل؟ شي كنشوفوا هاد الشيء كلشي يلاه. واش متاكدين كتشربوا هاد الماء؟ اش كتشرب؟ يلاه اش كتشرب؟ الله يجزيك. غير هاد اللقطة هادي تعيشها في 2023، راه لا اله الا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي خواتاتي، في حلقة جديدة وإن شاء الله عمل جديد رفقة الجمعية الهولندية Stichting voor de Mens. فترة ديال الثلوج، فترة ديال البرد، حنا الآن كنتواجدوا بقمم جبال الأطلس، والمهمة عندنا في جماعة أغبار. اشنو غادي نديروا في هذه الجماعة؟ إلى هو الدوار اللي غادي ليه؟ هاد الأسئلة كلهم غادي نجاوبكم عليهم في الحلقة. بقاو معنا ما تزابيو فين. اللي وصلوا الفيديو اضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس. تحياتي لكم وبقاو معنا لاخر الحلقه. ولله الحمد حنا كنتواجدوا بدوار تورير. واش شنو سميت الدوار الثاني؟ اغرم. هو يغرب. بمعنى هذا تورير، هذا هو دوار تورير، وهذاك اللي ليه دوار اغرم. اذا الاخوان ولله الحمد كيف ما شفتوا الطريق راه كانت ثلج، كانت الطريق مكرفصه بسبب التساقطات المطريه والثلجيه اللي شهدتها المنطقه. الحمد لله توفقنا نوصلوا عند هاد الناس. عاد باش غادي نقولوا لكم اشنو هو السبب اللي جينا على قبلوه، شنو هو الطلب ديالكم اللي جينا عليه هنا؟ الطلب ديالنا تنطلب لك الماء، الله يجازيك بخير. راه كتشوف راه الدوار تم الواد راه فيه الماء موسخين. كنطلب منكم الماء شي بير والطاقة ديالو يطلع لنا الماء ال château فين درناه وجوج دواور. اذا السبب ديال الزيارة ديال اليوم فراه هو بخصوص الماء الصالح للشرب. كيف ما كتشوفوا دوار توريرت راه كبير ما شاء الله، دوار اغرم هو اللي في الضفة الاخرى. دابا هاد جوج دواور منين كيجيبوا الماء؟ ملي كيجيبوا الماء تيجي من هنا من الواد ولا من واحد عندنا ال tuyau. في هاد الوقيته هو اللي تيجدهم السمر، هاد الوقيته تيجدهم السمر. ها هو السمر غتطلع من هنا راه كتشوفوا تيكون مجمد ما تيبقاش الماء. نهائيا. دابا راه غتمشيو للدوار. الصيف تيكونوا العين ناقص. دابا نتوما عندكم المشكل في الصيف وفي الشتاء. هاد الوقيته تيكونوا الماء مجمدين، الوقت الصيف تيكونوا كينشف، كيكون قليل قليل. داكشي هو المشكلة ديالي. البلاصة منين كتجيبوا الماء قريبه هنا؟ الواد. ها الواد هو اللي تيكونوا موسخين. كيصبروا فيه. تيسبوا في الناس اللي في الفوق وجا الواد من بعيد وفيه شحال ديال فين؟ في هاد الواد نيت؟ هاد الواد. قريبه من هنا. آه، نمشيو نشوفوها. اذا الاخوان نمشيو دابا ان شاء الله تشوفوا النقطة اللي كياخذوا منها هاد الساكنة الماء، وللحديث بقية ان شاء الله. يا. بقاش الماء منين يجي. بمعنى كتهضروا على هاد ال tuyau هذا. كينشف. بمعنى هذا دابا عامر بالماء ولكن يابس جامد. كتجيب داكشي من الداخل. الصيف تيكون العين كيكون قليل قليل، كيكون الصيف قليل شوية. الصيف تيكون العين ناشف. ناشفة. ناشفة. واخا يكون خير ان شاء الله. والعيالات مسكين والله الا تمرتوا. اذا الاخوان جيتونا دابا النقطة اللي كيستافد منها الدوار. هذا باش كنستافد. دابا هذا واش بير ولا شنو؟ وماشي كنا في غير وهذا الماء بعدا تيكون موسخين. الا جيت تشوف بعينك راه كلشي داكشي بعينك، ها هو هذا الماء راه موسخين. فيه شي 3 متر. ها هو راه تتشوف هادشي اللي كيشربوا عباد الله. شنو اللي كيطلعوا لكم من الدوار؟ كتجيو تحطوا شي بومبه هنا ولا كاينه راكبه؟ اذا الاخوان ما عندي ما نقول، اقسم بالله العلي العظيم غير هاد اللقطة هادي تعيشها في 2023 راه لا اله الا الله. ها شوف هذا الماء باش كنشربوا حنا. دابا واش باغي تقول لي هاد الاسر هادو شوف كيشربوا من هاد الماء هذا؟ كلشي كنشربوا هذا الشيء كلشي يلاه. واش متاكدين كتشربوا هاد الماء هذا؟ اش كتشرب يلاه اش كتشرب؟ تبقى بلاش يلاه كلشي في الصيف يلاه تبقى بلاش يلاه. هذا هما اللي كنقول لها حنا الماء يلاه. هذا هو الماء عندكم. هذا هو الماء عندنا وهذا هو بمعنى كتقول هاد البيوضه وباقي راه دابا تزيد تشوف عينك بحال ديك المكانة وتشوف واش داخل المكانة اش كتحبس المكانة. راه تيشوف راه غالب الله راه الطريق تجي مرا مريضه ما عندك غادي تهز التار هنايا، المراة حامله ما عندك غادي تهز، راه خلاص حنا راه لا اله الا الله. راه كتشوفوا راه ترزينا من شحال من نقطة. الا ما عندهمش البير، ما عندهمش ال château عندهم، والماء مكرفسين فوق الشتاء وفوق في الصيف ما كاينش، ما كيكونش الماء. الصنع وما الله يجازيكم بخير. أرغوت نقول المحاين وما الله يجازيكم بخير. حنا يومين يا يومين كنحلوا ديك الماء باش نزرحهم باش نحيدوا لهم. باش نزيدوا الاخوان نقربوكم اكثر من المعاناة ديال هاد الناس، غتمشيو تشوفوا شي حوايج بعينيكم. إخصا وغارس نكوني مرحبا إخصانا غواما مرحبا بيك نغدارنا غلا عاقل ولا كله تسوي نمدن. دابا انا اللي عندي واحد السؤال، واش هاد الدوار ما كيوصلوه المطار ما كيوصلوه الطوموبيلات؟ غنعاود نسولكم، واش هاد الدوار ما كيوصلوه لا مطر لا طوموبيلات؟ راه شتي بعينك فين خليتي الطوموبيل ديالك تيبقى ديال عباد الله. البهيمة حاجة ما يطلع من هنا ما يطلع عليكم. ما فهمتش الاخوان كيفاش هاد الناس كلهم باقي ما عندهمش طريق. الله كلشي علامة استفهام وانتم جاوبونا عليها. ها ال tuyau اللي جبدو من الماء من الواد ها هو. بمعنى هذا هو ال tuyau هو هذا هو ال tuyau اللي طالع من الواد، من الواد اللي جايب الماء لل château. لل château ها هو، ها هو شو ها شوف شوف ها شو شو ها ها شو شوف الاخوان، شوف ها، شوف شوف، هذا شوف. الخير كي غادي. ها شو شو ها. حنا نبقاو تابعينو. الاخوان حنا الان كنتواجدوا فوق ال château اللي هو خزان ديال المياه، كيطلع الماء على هاد ال tuyau ها هو كيجي معانا وكيتكب في هاد ال château. هاد ال château الاخوان كيهز 25 طن، هاد 25 طن كيستافدوا منها الساكنة ديال دوار تاوريرت وكذلك الساكنة ديال دوار اخر. اجي الاخوان طلعوا على الهضرة اللي كانوا كيقولوا لنا هاد الاخوان في التحت، راه خلينا العيالات والناس الكبار تما في التحت باش ما نمرتوهمش نطلعوا لل château، حيت ديما ال château كيكون في النقطة العالية في الدوار. باش يحاول يوزع الماء على جميع الديور وكل شيء يستافد. هاد الهضرة كاينه ولا لا؟ هاي الله يرحم والديك. حنا كاين هاد الخير. كنخزنوا الماء هنا 4 ايام، 5 ايام تنزوم. دابا قبل ما نحلوا هذا، شحال انتم سدينو؟ سدينا 4 ايام اللي سدينا. علاش سميتو؟ علاش البرد شدوا الماء، تيطلقوا من غير ساعتين في النهار باش يكون غير. يعني هذه اول حله من مورا 4 ايام. دابا راه تيسخن وسط النهار يجيو. على شوف الماء، شوف الماء كيبان، شوف من تحت، شوف الجليج واش باقي كيبان ما كاينش. لا الاخوان، الصورة راه واضحه. حنا دابا تنغسلوا هاد الماء، تنطلقوا لهم عباد الله تيسكي شويه، وعاود ثاني كنسدوا. اشكون كتشوف دابا بعينكم، كتشوفوا السمر تيشدوا لينا الماء في هاد الوقيته، تيشدوا السمر الوقت ديال الصيف، تتشد تيكون داك العين ناشف. راه لا لا لا، حنا غير بالله كنطلب المحسنين يحفر لنا شي بير ويعطينا الطاقات ويعتقوا هاد السكوان، الله يجزاه بخير، يعتقوا الله يرحم لكم الوالدين. شاء الله. اللي شاف حالتنا يعفو علينا، الله يرحم لكم حنا في الوالدين. هذا الفيديو راه ماشي غير جايين طالعين حتى لهنا، شوفين خلينا الطريق، راه هاد الناس راه الطوموبيل فينايا، راه هي لا باقا كتبان، انا ما بقيتش كنشوفها. كتهبطوا الاخوان حتى لهاد الدوار ما كايناش ليه الطريق. يلا صافي. بمعنى غتطلع راه تغلي الدغي. ها هي الدار ديالها. ساكنة هنا مسكينه، يوميا كتطلع معاك. يوميا يوميا. اخويا يشوفوك الناس كي كتهبط، هبط هبط. الله يكون معاكم انا، الله يكون معاكم، الله يكون معاكم. امين سيدي ربي. لا اله الا الله. قالت شوف دابا نخوي بعينك وزيد شوف داكشي اللي باش كان تيبوح لنا الماء دابا، ها كلشي تشوف بعينك ها. ايوا. قدها شتي كاركيسه، خصنا حنا. بمعنى هذا اللي داير بهاد هادي كاملو calcaire. كلشي كاركيسه، هو كلشي تي بعينك، ها هو. ها حادنا راه كتشوف. لا. هاد الناس دخلوكم لوسط ديورهم باش تزيدوا تاكدوا باللي راه كيعانيو. خلينا من راه خاصنا الماء وهو طالق الروبيني في الدار، ها هما دخلك تشوف الحقيقة الواقع. وداك التخت اللي قلتي كيبقى في الروبيني. كيبقى في الروبوني، تنحل كلشي، تنحيد داكشي، راه كلشي تشوف بعينك. ها شوف واش خذ منه البارح، ها هو باقي، ها هو والله الا واش كل البارح هادشي. نهار كتنقي؟ كل نهار خصنا نقي داكشي. تشوف دابا، شوف اش بغا نحل من هذا سميتو، ها هو تتشوف بعينك. حنا ديما خصنا نحط العود ونحط كلشي باش يخرج هذا الكاركيس، باش يدوز لينا من الكاركيس. ها. تندير ليها انا هكا، ها والله الا البارح اللي خوت فيه داكشي. ها شوف واش بغا يطلع من هذا المكان. رجعوا ليه، رجعوا ليه. هكا باش كان خويا انا هادشي باش يدوز لينا، ديما كان خويا انا بهذه الطريقة. الله يكون معكم راه شتي الإخوان. بعينكم، ها هو كلشي بعينكم. ان شاء الله الاخوان، انا ما بقيت عارف اش غنقول. دوار بلا ما بلا طريق، بزاف د الحوايج ناقصه في هاد الدوار، ولكن خليونا مكونسونطرين على الماء. اذا الاخوان كنظن على انه ذاك الخير اللي شفتو فيه الكفايه. جينا على اساس الماء الصالح للشرب، اذ بينا كنلقاو مشاكل كثيرة في هاد الدوار. اولهم هو الطريق، ما كايناش لهاد الدوار. لا كنتي باغي تطلع قفة جايبها لولادك من السوق، خصك ما هي وما لونها باش غتوصل ليها، اما لدوار ما يغرم ما يا اما دوار اغرم يا اما دوار توريد. يجزيكم بخير، هذا الخير اللي حاضر راه كتشوفوا دابا تشوفوا بنادم قليل، ولكن راه غير بالله تيجي بنادم يجلس هنايا، راه غير بالله تيمشي تيجري على ولادو، تيجي رزق ديال ولادو راه كاين في برا، تيمشي تيخدموا على ولادو على برا يجيب لهم ما ياكلوا. راه حنا عندنا تتشوف راه ما كاينش لا الخدمة لا حرفه لا والو. راه كتشوفوا الدراري وكتشوفوا مرات ديال عباد الله، راه غير بالله تطلبوا دابا المحسنين يشوفوا هاد الدراري على الماء ديال الشريب والطريق، اللي بغى يعاونهم بشي حاجة راه تيشوفوهم. حنا ربي ندار باش حنا تربوت مغارت وري له غارس. بمعنى لالا باش تشرح خيمدن. أيام. كتقولي لهم راه المراة الا حامله ما كتقدرش الطريق. غارس وري اللي الطريق والو. دان تسيت مغارت غلميسان حراستو نسرحو مضن. حنا كيهزوا المراة في داك ديال نقل الاموات حتى كتوصل للجهة الاخرى فين حطينا حنا الطوموبيل. دان غيلي غارس هنوري له غارس. اي ناس المحسنين هاني ظهران توين شام افلاسني خلف ربي. جاي كتنا نتاع قدام الحوايج نتاع. اقسم بالله الا تلفت، اقسم بالله الا تلفت. هاد السيدة كتقول لك. الله يجازيكم بخير. لا كاينين شي حويجات لهاد الدراري، وفعلا انتم راه كتشوفوا الحالة ديالهم الاخوان. السيدة الاخرى كتقول لك الطريق، حنا جايين على الماء. كانوا قديس تغلا تغلالو كان محسنين عاونا خصني مكن الباركة خصني مكن عاونا على بونا غيشغلني مكا خدي ديال نسمع كذي لا غيدرورا وري اللي ما غتخدم نغارين جدان لا واريان لا زين وكني والو اين دوري من يرجز دور نشي. الاخوان انا كاين الناس اللي ما غيفهموش الشلحه، ولكن هاد السيدة راه من هضرتها باين باللي كتعاود على معاناة من هضرتها. الا جينا كنترجموا اش كتقول، راه كتقول لك انه حاليا كندوزو في الغلاء الاسعار، والناس هنا ما عندها ما تاكل، ما عندها ما تلبس. لا اله الا الله، لا اله الا الله. الله يرحم الوالدين. اول حاجة امان، امان دوغارس، اول حاجة امان دوغارس. الله يرحم الوالدين. المشكلة ديال هاد الدوار هذا هو الماء فاش كتكون الثلج الماء العيالات ما كيخرجوش، فهمتي، ما كيخرجوش، ما كيهبطوش للواد، كتسناو حتى يذوب الثلج. واش باقي عندها شي بيدو في الدار ولا ما باقيش عنده، كتهبط للواد كتجيبو منه. العيالات تا هما كشتيهم، الدراري خارجين للخدمة، خارجين لا سميتو، ما كانش اللي يسقي ليهم. العيالات اللي كيسقيو ها هما. وهاد الديور تا هما راه الناس كيشوفوا الديور باش مبنيين، ها الحجر باش مبني هاد الخير، والديور راه ديال الدواور، ماشي ديال المدينة ولا ديال. وهاد الدوار اسمح لي يا خويا، انا واحد شهادة الحق كنمشي لدواوير كنلقى قاسم مشترك بيناتهم كاملهم، ولكن لاول مرة نجي لشي دوار بحال هذا. العيالات راه ما كيطلبوش الدار، ما كيطلبوش شي حاجة الا الماء، كيتعذبوا في الماء. بمعنى ما بغاو لا دار لا طوموبيل لا connexion لا والو، لا والو، الماء. الله يرحم الوالدين. بالنسبة لرغبه التجارة امان الماء في بغاري تكرفسنت، العيالات تكرفسنت، وانا داروا لي بهم ذوق الصيف ورجيو يا غواسيف. الله يرحمكم الوالدين، الله يجزيكم بخير. غير الماء والطريق اللي جاب الله مرحبا. الله يرحم الوالدين، المسؤولين يتعاونوا معنا في البير والطاقات والتيو، داكشي اللي كنطلب منكم. المعاناة ديالنا هو الماء هو اللي دابا هاد الناس كاملهم اللي هنا متفقين على حاجة وحده. اشنو اللي خاص؟ الا كانت شي هضره غتزاد على الهضرة ديال هاد الناس كاملين اللي كاين هنا، بارطاجيوها الاخوان باش ان شاء الله نحققوا لهم المتمنى ديالهم والمطلب ديالهم اللي هو حق شرعي اللي خص normalement يكون عندهم. حنا في 2023 باقي عندنا خصاص ديال الماء الصالح للشرب، وباقي هاد الدوار كيعاني من الطريق اللي كتربط بينه وبين الطريق اللي ما طريقش، اللي هي ثانوية، اللي هي براسها لا طاحت فيها كي شفتوا الثلج وطاحت فيها الشتا راه كتقطع عليهم. فما بالك لا تقطعات هذيك وتقطعات هاد الهبطه، هاد الطواله اللي ضربنا في الواد باش نوصلوا لهنا. اذا المطلب ديال هاد الناس راه واضح، ما شافوا لا طريق، ما شافوا لا معاناة اللي كيعانيو، ما شافوا حتى شي حاجة من هاد المشاكل. وكي كتسمعوا شنو بغيتو؟ كنطلبوا من المحسنين ومن الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو، فراه دالوا على الخير كفاعله. اللي ما قدرش يتعاون مع هاد الناس يبارطاجي الفيديو لعل وعسى يعتق شحال من اسره. قلنا هنا اكثر من 500 اسره، اكثر من 500 اسره ما عندهاش الماء الصالح للشرب، وكذلك ما عندهاش الطريق اللي كتربط بينها وبين الطريق اللي كنزيد ناكد عليها ما طريق ما والو، اللي كتعتبر طريق ثانوية. هذا الاخوان الجمعية الهولندية Stichting voor de Mens كتحل بهاد جوج دواوير، وان شاء الله اللي كنتمناو من الله على انها تجيب لكم الحل في الزيارة الثانية ان شاء الله، ويكون خير في شي لاخر. ديروا املنا في الله، امين، نديروا املنا في الله وان شاء الله يكون خير. دابا الاخوان اللي غادي نقول لكم وصلنا لنهاية الحلقة. كيف ما شفتوا هذه المهمة اللي جينا عليها، وحلقه اليوم كتعتبر على اساس انه نداء للمحسنين باش يشوفوا من حال هاد الناس، وان شاء الله المطلب ديالهم يتحقق اللي هو ماء الصالح للشرب. انت ولا انت اللي كتفرجوا في هذا الفيديو كتلقوا روبينياتكم في الدار، فراه الناس حاليا ما عندها طريق ما عندها ماء، ولكن نساو الطريق. وكيغوتوا على الماء اللي نتمناو على انه يتفك في اقرب وقت ان شاء الله يا رب. هادشي اللي كنطلبوا من الله.